بسم الله الرحمن الرحيم. يا بعيد يا قريب يا رب يا رقيب يا حسيب يا رب يا حليم يا كريم يا رب يا حكيم يا قديم يا رب يا علي يا عظيم يا رب يا حنان يا منان يا رب يا ديان يا مستعان يا رب يا مقيل يا منيل يا رب يا هادي يا بادي يا رب يا ظاهر يا باطن يا رب يا طاهر يا مطهر يا رب يا قادر يا مقتدر يا رب يا كبير يا متكبر يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا بنفسي أنت أمنية شائق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرا فحنا بنفسي أنت من عقيد عز لا يسامى بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات. الله سبحان الولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. اللهم
رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته اللهم إني أعوذ بك من الكسل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الهرم وأعوذ بك من البخل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا بعيد يا قريب يا رب يا رقيب يا حسيب يا رب يا حليم يا كريم يا رب يا حكيم يا قديم يا رب يا علي يا عظيم يا رب يا حنان يا منان يا رب يا ديان يا مستعان يا رب يا مقيل يا منيل يا رب يا هادي يا بادي يا رب يا ظاهر يا باطن يا رب يا طاهر يا مطهر يا رب يا قادر يا مقتدر يا رب يا كبير يا متكبر يا رب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا بنفسي أنت أمنية شائق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرا فحنا
بنفسي أنت من عقيد عز لا يسامى، بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن، لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات، لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات، لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار، لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم إني أعوذ بك من الكسل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الهرم وأعوذ بك من البخل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي، لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا